السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف اخوتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى اخوتي تكونوا بخير وعلى خير، كامل الصحة والعافيه. المهم جيناكم اليوم جولة جديده. هذه المرة غنزوروا بعض الاحياء مثل حي فضل، حي يا ربي، حي مومن، هذا اللي كتشوفوا فيه قريب حدايا. ومن بعد غنمشيو لشارع السبته وغندوزو على حي الامل. هادو هما الاحياء اللي غندوزو ليهم. وقبل ذلك كنشكركم على ال support ديالكم، على اللايكات ديالكم، على الناس الغيورين على مدينة المحمديه. شكرا لكم بزاف، شكرا على الدعم ديالكم وال partage. المهم كما كتشوفوا حنا دابا راه في شارع فلسطين. ان شاء الله غندخلوا لهنا لهذا الحي، هذا هو حي مؤمن، هذا اللي قدامي. واللي لهيه كاين واحد سميتو حي فضل الله، راه كاين حداه بجنبه. هذا كتسمى حي مؤمن. حي مؤمن اللي كيتواجد ما بين الراشدية الثالثة وما بين فضالة بارك، شقق فضالة بارك. حي calme فيه الهدوء، حي ما قديمش بزاف، باقي جديد، ما كانش فيه هاد السكن هذا شحال هادي، كان خاوي. دابا عبر تبارك الله بالديور. هذا هو حي مؤمن، هذا كامل كتسمى دابا حي مؤمن. تبارك الله هاد الايامات كاينه الشميشه والناس ولات كتخرج دابا الربيع، مع تبارك الله الشيوه اللي صبات هاد العام هذا. تبارك الله ما عمرها ما شهدت المملكة المغربية من شحال هادي. دابا تبارك الله الجو زوين. مشيت هذيك النهار هي الكاسكيت وسيدي موسى المجدوب، تبارك الله لقيت شحال ديال الربيع، تبارك الله راه الربيع تبارك الله كبير بزاف. راه كنت درت لكم جولة تما، كاين اللي بغى يدخل يتفرج في الفيديو راه كاين موجود. كاين بزاف ديال الجولات كنديرها، الناس وقال ما كيطلعش ليها الفيديو ديالو باش يولي يطلع لك الفيديو ديالي. خاص باش يولي يطلع لك الفيديو ديالي خاصك هذاك السرسير، هذاك الجرس اللي كيبان لكم في اليوتيوب، هذاك خاصكم تضغطوا عليه ويوصلكم ديما الجديد. اي حاجة اللي حتى راه توصلكم. الناس بزاف كيقول لك دير لنا واحد الفيديو على هذا الحي هذا، على هذا الحي هذا، وانا كندير لهم بزاف ديال الاحياء كندير لهم، ولكن ما كيوصلهمش حيت هذاك الجرس ما ضاغطينش عليه. تبارك الله هنا الديور كيولاو النقا. ما تنساوش تدخلوا تفرجوا عندي في الفيديوهات، تبارك الله راه كاين الخير ديال الفيديوهات. اللي بغى يتفرج على مدينة المحمدية وعلى الأسواق وعلى باقي المدن، بعض المرات تكون شي مدن حتى هما بعاد. هذا اللي داز حي مهم، دابا دخلوا حي فضل الله، راه ملاقين بيناتهم، راه شانطي. هذا حي فضل الله تقريبا ما بعاش بزاف، راه خطوات قليله بيناتهم. تبارك الله هنا الديور عندهم ناضين هنا، بناء زوين هنا، البناء هذا اللي دايرين هنا، وجايين في واحد الموقع واعر. كما شفتوا هذا هو حي فضل الله. كاينين شي ديور هنا خاويين بس ساكنين مش الناس. كاينين بعض الديور هنا للبيع، ولكن بقات طالبين الثمن. السلام. شوفوا الكالم اللي كاين في هاد حي فضل الله، كالم. اليوم الحال مشمش وكاين الصاد شوية، الحال بدا كيسخن هنا في مدينة المحمدية. هذه مدرسة خاصة ماجوريل اللي كتواجد قرب شارع سبتة. دابا حنا غندخلوا لشارع سبتة اللي كتواجد حدا المصلى. المصلى ما صلاوش فيها دابا شي، ما بقاوش كيصليو في هذا المصلى اللي هنايا. ما شنو السبب، والله ما عرفت علاش شنو السبب. وهاد عيد الفطر اللي داز ما داروش، ما صلاوش في المصلى، صلاو في المساجد. هذه هي ماجوريل، مدرسة خاصة. هذا هو الشارع اللي كان كيدي سوق اللويزية. فين هي اللويزية؟ صراحة الزويزية كان أحسن سوق في المغرب هو اللويزية، ولكن حيدوه دابا صدروه سيدي بن علي، تما كاين فين داروه اللي سميتو سوق سويسرا. هنا ملتقى الطرق. هذا الشارع اللي دايزين من الطوموبيلات هذا شارع محمد السادس، والشارع اللي هابط لتحت القدام ديالي هو الشارع سبتة، هو اللي غنمشيو معاه دابا باش غندخلوا لحي الامال، غندوزو لحي الحرية. هذه هي المصلى، هنا فين كانت المصلى ما بقاوش كيصليو فيها، ما عرفتش شنو السبب اللي خلاهم ما بقاوش يصليو. هذا هو شارع سبتة. كنتو كتسمعوا الشحاوطه، هي هذه الشحاوطه. كاين شوية ديال الريح. هذا اللي قدامي هذا هنايا، هذاك la colline، هاي la colline. الشوارع ديال المحمدية كاملين تهلاو فيهم، جاو تا الرومبا داروا هاد كاروات حرشين هنا. دابا مع المونديال قريب كلشي كيتهلاو فيه، وقف حتى بالراكب كدور في المحمدية كلشي حيدوه. حيدو حتى هادوك المحلات الصناعية اللي عشوائية هي حيدوها ريبوها اليوم. المحلات اللي كتوجد في المناطق القرويه فيها الجوندار. هذا شارع سبتة. هذه الحرية، هذا حي الحرية. هنا كتواجدوا مدارس خاصة حي لاكولين.